انا اسمع سياسيين يقولون ليش نضحي بابنائنا؟ مو نسمع سياسيين قالوا، وايد سياسيين قالوا ليش نضحي بابنائنا؟ ليش؟ كانه الناس مستعدة للعطاء، عندهم وضوح، عندهم رؤية. استقطع جملة من كلمة السيد رئيس الوزراء عندما قال السياسيين يقولون نضحي بابنائنا. عندنا مثل بالجنوب يقول ايش مكرمك اللي ما تخضيش، هي ما تخض لبن وانطي الهاي ودي الهاي وكل شيء ما عندها. على اي حال، لا تزرع العنجاص يم البتيته، مثل اللي يربص خول ينهجم بيته. الشاعر اللي يكتب هيك ما حد يلومه، الشاعر اللي يكتب هيك بتيته وعنجاص ما حد يلومه. زعلها كل هالناس وارض الحكومة. ها حبيب، ما هي مو مالي عادة حتى ما أطول.